السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن رفض الفيزا. هل في حالة مثلا رفضت هل ممكن التقديم عليها من جديد؟ إذن نقاط البرنامج سوف نتطرق فيها لهذا التساؤل، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن في حالة أنه رفضت التأشيرة للشخص المعني بملفه يوم الموعد والمقابلة، سواء مقدم على فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة، هل ممكن أننا نحاول الحصول عليها من جديد؟ هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة. رفض الفيزا له أسبابه، وهذه الأسباب تختلف من ملف إلى ملف آخر، لأنه أنواع الفيزا هي متنوعة وهي مختلفة. مثلا نضرب لكم مثلا صاحب الملف يوم الموعد والمقابلة مقدم له مثلا من طرف عائلته داخل الولايات المتحدة، وتوصل برسالة الموعد والمقابلة، وممكن أنه ترفض له الفيزا. هنا لازم أن هذا الشخص المعني بطلبه ينظر إلى المسببات الرئيسية التي تسببت لرفض الفيزا له، وهذه الفيزا ممكن أننا سوف نجد بأن الشخص المعني بملفه لديه مثلا مشكل صحي تسبب له في الرفض، مشكل مثلا في السجل العدلي والجنائي، مثلا سبق أنه خارق لقانون هجرة أو مثلا خارق لقوانين أخرى، أو مثلا تتعلق بتزوير أو كذب في الوثائق والمعلومات والبيانات، هذا ممكن أنه يسبب الرفض. هنا ضربنا لكم مثلا بالملف الذي هو مقدم بالولايات المتحدة لصاحب الطلب المعني بملفه، والذي ينتظر بالطبع الهجرة إلى أمريكا، وهناك فيزا أخرى تطلب، أي فيزا لغير الهجرة تطلب معاملتها خارج الولايات المتحدة، أي في السفارة الأمريكية، وأنواعها متعددة. ممكن كذلك لصاحب الطلب إذا قدم على هذه الفيزا مثلا لا تتوفر فيه الشروط والمؤهلات إلى غير ذلك، ممكن أنه ترفض له الفيزا. وبالطبع سوف نجد الملفات هي مختلفة، وكل شخص ترفض له الفيزا بالطبع هناك أسباب هي التي جعلته لن يتحصل على الفيزا. هنا نؤكد وضربنا لكم مثلا على شخصين، شخص مقدم له لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة وتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ممكن مثلا رفضت له التأشيرة، هذا لازم أن ينظر إلى الأسباب التي جعلته ترفض له التأشيرة. أما بالنسبة للشخص الذي هو مقدم خارج الولايات المتحدة الأمريكية مثلا على فيزا سياحة إلى غير ذلك من أنواع فيزا لغير الهجرة، ولا تتوفر فيه الشروط والمؤهلات، لهذا السبب رفضت له التأشيرة. إذن دائما نؤكد عليها، رفض التأشيرة تسبقه أشياء مهمة لازم أن ننظر لها بالحسبان، ولازم علينا قبل التقديم على فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة سواء للهجرة أو لغير الهجرة، لازم أن ننظر إلى القانون الموضوع في كل فيزا، ولازم أن نحترم هذا القانون إذا أردنا التقديم عليها والحصول عليها بدون مشكل. إذن بالنسبة لعدم الحصول على الفيزا كما ذكرنا لكم له أسبابه، وماذا يجب علينا في حالة أنه طرأ لنا هذا المشكل، أي رفضت لنا الفيزا يوم الموعد والمقابلة. هنا يجب أن ننظر إلى مكامن الخطأ والمسببات التي تسببت لنا في رفض الفيزا، ويجب أن نصحح مكامن الخطأ التي وقعنا فيها سابقا إذا أردنا أن نحصل على الفيزا من جديد. إذن ننظر إلى مكامن الخطأ التي وقعنا فيها سابقا، وممكن أننا نقدم الطلب من جديد، ويجب أن نتأكد من المشكلة التي
هي التي وقفت عائقا لنا في عدم الحصول على الفيزا، فإن اتضحت بالواضح يجب عدم الوقوع فيها من جديد لكي يتسنى لكم الحصول على الفيزا من جديد بدون مشكل وبدون عرقلة يوم الموعد والمقابلة. ويجب أن تضعوا في الحسبان بأن التقديم على الفيزا من جديد يتطلب منكم الاشتغال على الإجراءات من أولها أي من بدايتها، لأنه الفيزا التي رفضت لكم بالطبع أنتم قمتم بأداء مصاريف الملف ورسوم الفيزا إلى غير ذلك، والتي لا يمكن استردادها في حالة الرفض. ويجب أن يشتغل المعني بطلبه من جديد على أخذ زمام الأمور بالتقديم على الفيزا من جديد، ويعرف لماذا رفضت له سابقا لكي تتم الأمور من جديد عند الطلب بدون مشكل، لأنه معرفة المشكل الذي سبب الرفض هو الذي سوف يوضح لكم عن كيفية تقديم الطلب بنجاح للحصول عليها بدون عرقلة بدون مشاكل. إذن كل من رفضت له الفيزا فممكن له أن يجرب حظه من جديد ويقوم بتقديم الطلب من جديد. ويجب وضع النقاط على الحروف، أي نعرف ما لنا وما علينا، ولازم أن نعرف المطلوب منا من مؤهلات وشروط مهمة تتعلق بكل نوع من الفيزا للتقديم عليها بنجاح. ويجب أن يشتغل على هذا الإجراء بضوابط. مثلا لديه مشاكل أخرى تتعلق بملفه فيجب أن لا يقع فيها من جديد، وممكن تقديم الطلب إن شاء الله، وممكن للحظ أنه سوف يحالف الشخص المعني بطلبه من جديد لكي يتحصل على الفيزا بنجاح، شرط أن نصحح دائما، نؤكد عليها تصحيح مكامن الخطأ التي وقعنا فيها سابقا، ولازم عدم الوقوع فيها من جديد إذا أردنا التقديم. ولعلمكم الرفض هو يختلف من شخص لآخر، والمسببات كذلك تختلف من ملف لآخر، لهذا لكي لا تقعوا أصلا في رفض الفيزا يجب معرفة دائما ودائما ما لكم وما عليكم للتقديم عليها، وإن شاء الله ممكن أن تنجحوا في الحصول عليها من جديد في حالة أنه صححتم المشاكل التي وقعتم فيها سابقا. وبالطبع كل من هو معني بملفه يوم الموعد والمقابلة بالطبع سوف يتضح له لماذا رفضت لك الفيزا. إذن هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار إذا أردنا أن نقوم بتقديم طلبنا من جديد لكي لا نقع في المحظور من جديد، لأن الحصول على الفيزا ممكن إذا توفرت المؤهلات والشروط وإذا ضبطنا أوراقنا، وكذلك إذا نظمنا ملفنا إلى غير ذلك من الأمور التي هي مهمة ولازم أن نأخذها بعين الاعتبار، ولازم الاشتغال عليها بضوابط، ونشتغل دائما على زمام الأمور. وبالتأكيد دائما نعرف بأنه التقديم على فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليس بالسهل وبالهين، وكل نوع من فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية سوف نجد إجراءاته في شكل، هناك متطلبات من وثائق إلى غير ذلك، هناك مؤهلات وشروط لازم أن تتوفر في المقدم. إذن هذه الأشياء لازم دراستها قبل التقديم على الفيزا لكي إن شاء الله مستقبلا يسير ملفنا وإجراءات التحصل على الفيزا بدون مشكل بدون رفض. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتذكير رفض الفيزا دائما نتائجه عائدة أو راجعة للتقديم الأولي لطلبكم، وهذا بالطبع يلعب دورا مهما في الحصول على الفيزا أو في عدم الحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. دائما البداية هي التي سوف تبين لنا مستقبل إجراءات ملفنا، هل ممكن أننا الحصول على الفيزا بنعم أم لا. في حالة أن الأمور هي بخير من بدايتها ممكن في النهاية ممكن الأمور تمر مرور الكرام بخير بدون مشكل، وأغلبية الذين ترفض لهم التأشيرة سوف نجد منهم من المؤهلات ليس
لديهم مؤهلات وشروط مطلوبة في كل نوع من الفيزا. سوف نجد بعض الإخوة ممكن أنه يقوم يعني بتزوير وثائق إلى غير ذلك، الكذب. إذا لازم اجتناب هذه المشاكل لكي يتسنى لكم الحصول على الفيزا بدون مشكل، ولكي لا تقعوا في المحظور. وللخلاصة، كل من رفضت له الفيزا، سواء فيزا للهجرة أو فيزا لغير الهجرة، فقانون التقديم عليها من جديد هو مخول لكم. ممكن التقديم عليها من جديد، ليس بالمشكل، شرط أن تتوفر فيكم الشروط. وكذلك لازم تصحيح مكامن الخطأ التي وقعتم فيها سابقا لكي لا تقعوا فيها من جديد. وكذلك يجب أن نجد المقدم على طلبه أنه لم يسبق له أن خرق قانون هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، لأنه في حالة هذا الشخص المعني بملفه والذي رفضت له الفيزا خارق لقانون هجرة لأمريكا سابقا، فهذا مرفوض بالمرة، ولا يمكن له التقديم على فيزا من جديد للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. فقط الذين رفضت لهم الفيزا بأسباب ممكن إصلاحها وممكن التقديم عليها، وإن شاء الله الحظ ممكن يحالفكم من جديد للحصول عليها بدون مشكل. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.